صباح الخير البنات، ما شكون لاباس عليكم؟ اليوم ثلاث كنت باغا نفلوغي البارح وما قديتش الصراحه. المهم نتمنى شكون لاباس عليكم. 8 عادي غتمشي ليكول و المهم بغيتو دوزو معايا نهاري، بقاو معايا في لا فيديو. Faire un zoom sur c'est pour dire ça et ça, pour faire passer tel argument. Et en conclusion, vous revenez sur le message. Au final, on a conçu, on a voulu insister donc, voilà, sur, je sais pas, la connectivité ou qu'est-ce qui a été vraiment important dans ce travail de groupe. D'accord? Surtout, venez rappeler votre message principal en conclusion. D'accord? Vous avez des questions? البنات دخلت لطيب الغداء. انا درت شويه د البصله تشحر مع زيت الزيتون، زدت عليها هنايا شويه ديال الكفته ديال الدجاج، هنايا زدت واحد خيزويه محكوكه حتى هي تشحر مع كفيته، كنزيد اوستي قريعه محكوكه كنخليهم يتشحروا مزيان حتى طيب ليا شويه الخضره. ولكن قبل هنايا نسمت بواحد الثومه، ضريس ديال الثومه محكوكه باش ينسم ليا هادشي وفاش كيكون كيطيب. هنايا قطعت واحد شويه الشامبينيون اللي غادي نزيدو على الخضره. صراحه كنت باغا ندير الفخي مي ما عنديش، سي بوغ سا غندير غير هذا، مي الا كان الفخي راه حسن كنقولها لكم ديما. فاش طبت ليا الخضره جي اسيزوني، درت الملحه، البزار، الكمون، شويه د الحار، لاي اون بودر، لونيون اون بودر، وشويه د لي زيربون بروفانس. جو بونس صافي هادشي اللي درت. ودابا زدت لاصوص طوماط، ممكن لكم تحكوا مطاش، ممكن لكم ديروا لاصوص طوماط ولا جداد كوم فو فولي. و او ميم طون صايبت لاصوص بيشاميل. هيا يلاه وجدات درتها انايا تبرد في هاد الزلافه هادي. المهم درت شويه ديال الزبده، زدت عليه الطحين، زبده الذوب، زدت عليها شويه ديال الطحين، ومن بعد درت الحليب ونسمت بالملحه والابزار وشويه الكوزه. تكيت مورا الغدا شويه. دابا هادي تقريبا 4 خارجه نقضي شي غراض في لابوست وغادي نرجع. هادشي الحال بارد. قولوا لي نتوما واش كطيح عندكم الشتا؟ فين ما كنتو ساكنين خليو لي في لي كومونتير مدينه فين ساكنين، واش عندكم الشتا البرد، كيفاش الاجواء عندكم. وصافي عرفتي بداو لي ديكوراسيون ديال نويل وداكشي دوك الضوا وداكشي. نكون راجعه من لابوست ونصور لكم شنو داروا في المدينه. صراحه كيعجبني نشوف انا المدينه فيها دوك الضوا وداكشي. ما كنحتفلش زعما ما جو فات با داكشي، مي كيعجبني كتكون واحد لومبيونس زوينه ديال الضوا مشعولين، خصوصا فاش كتخرج الليل كيبانو دوك الضوا. كيعجبني الحال بحال هكاك. كما شفتوا راني ديماكيات قبل ما ننعس باش نتكا على خاطري ما وصافي. هادشي اللي كاين. واش بغا نقول لكم؟ ما عرفتش، بغا نصور لكم واحد لا فيديو ديال على لا روتين كابيلار، حيت كطلبوها ليا بزاف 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 بزاف، ولكن ما عرفتش واش نصورها فاش نرجع اولا حتى الغد عليه ان شاء الله. مي بون حتى نشوف. لا مشيت وبقى لي الوقت حيت مازال خاصني، عندي شي قرايه، عندي ان طرافاي ا روندر. الا ساليتو غنجلس نصور، ما ساليتوش غنخلي حتى الغدا نصورها ونموطيها ونحطها لكم. صافي انا قربت نوصل دابا.
انا راجعه. كنت بغا نصور لكم، صورتكم شويه، مي كنت بغا نصور لكم صراحه اكثر. مي دوك ان فيت دوك اللعيبات ما كيبانوش مزيان في النهار حيت كيكونوا طافيين. الا خرجت المهم الا درت لكم شي فلوغ كنت خارجه في لي غنصورهم لكم. بغيت نقول لكم انني فاش مشيت لا بوست كاين حدا ان جاردان بوبليك. المهم هذاك لو جاردان كيديروا فيه كاع لي زيفينمون، فيه داروا هالوين، فيه داروا فيه بلان دو تروك، ولقيتهم حاطين فيه هذا شنو سميتو يا رب، باتينوار. داروا فيه باتينوار ديال الثلج. وشفت لي بري صراحه ابوردابل، كيعطوك الماتيريال، كيعطوك كلشي. و جو بونس غادي نمشي غير نسالي الامتحانات نيت راه قربت نسالي، وغادي نمشي افيك دي زامي صالير اميزون. والنهار فاش غنمشي دابا نفلوغي لكم البنات. كما قلت لكم جيت نبارطاجي معكم لي كولي اللي وصلوني. وصلني من هاد لا مارك سميتها انجيليك ايفنيكر لو سورسيل. ديجا كان وصلني من عندهم واحد المثبت ديال لي سورسيل نوريه لكم. كان وصلني من عندهم هذا، راني ديجا وريته لكم في وقيلا في شي توتوريال ولا في شي فلوغ. ودابا صيفطوا ليا هنايا، صيفطوا ليا جوج ديال اللعيبات. صيفطوا ليا في الاول هاد لا بروسه سورسيل ان غوبيان، اللي داير بحال هكا باش مشات الحجبان. وصيفطوا ليا اوسي ان كرايون. دابا عندي توت لا غام، عندي نقدر نعمر حجباني بالكريون، نشطهم بهذيك المشيطه ونثبتهم. باغ كونطخ جا اسيي سميتو بان ليا غيجيني اللون مي وجاني قاصح شي شويه، ما عرفتش. شوفوا كي داير فوكس باش يدير لوط فوكس رقيق. المهم فاش غادي نجربو غادي نرد عليكم كيفاش جاني. وصلني اوسي نحيد هذا، خلي هذا هو الاخر. وصلني هنايا واحد لو روج اليغ ليكيد من عند اسيلا. بالنسبه للبنات اللي سولوني شنو لو روج اليغ كنت دايره الصباح، كنت دايره هذا لو روج اليغ سون ترانسفير ديال سيفورا اللي داير بحال هكا. وبالنسبه للروج اليغ اللي وصلني ديال اسيلا باري بحال هكا داير. هذا في لاطانت بان جيسبر تبان لكم. دو توت فاصون نخليها لكم في لا بار دانفو بحال ديما. وهذا دابا نديرو لكم في توتوريال باش تشوفوا اللون كيفاش غادي يجي. اخر حاجه وصلني من عند ميرسي عندي في هذا الكولي هذا.
صراحه ديما تيصيفطوا لي ديكولي زوينين بيان ديكوري وداكشي. هنايا هاد اللعيبه اللي فيها لو برودوي اللي صيفطوا ليا. المهم تيشرحوا لك داكشي اون ديتاي، ديما تيكون واحد الكتيب تيشرحوا لك داكشي اللي صيفطوا ليك. وصيفطوا ليا هنايا اصلا كما كيكون الكولي ديما تيكون زويون فيه بزاف من هاد اللعيبات. وصيفطوا ليا هاد لو سيت هذا اللي داروه اون كولابوراسيون مع ديزني. هما لي سونتور ديالهم العاديين غير هما داروا فيهم هاد الرسومات هادو. انا تقريبا كاملين عندي، ما عنديش غير هاد الخضر هذا. عرفتي فريمون لا تروس زوينه كما كتشوفوا في هاد اللعبه ديال ميكي. عجبتني انا بعدا. المهم انا تيشرحوا لك لي بارفان اللي دايرين لك لداخل، وكتجي كتسحل بحال هكا. وغادي نجيب النيت هذا اللي ما عنديش نشم ريحته كيفاش دايره. شوف كيفاش دايرين البنات من القد، ما عرفتش من القدام فيهم الرسوم، ومن هنايا كتبين لك لا سونتور وداكشي، وفيهم رويصات ديال ميكي. غادي نشمو. وي سا هذا السيترون. وصافي هادشي اللي توصيت به وكنت باغا نوريه لكم. انا دابا نخليكم ونقول لكم تهلاو في راسكم بزاف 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 بزاف. ما تنساوش تخليو لي التشجيعات ديالكم في سوا بلي بوز بلو او بلي كومونتير، ونتلاقاو في فيديو جايه ان شاء الله. ما تنساوش اوسي تابوناو الا كنتو جداد في القناه، وضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد. ومن هنا لا بروشين فيديو تهلاو في راسكم بزاف. باي باي.